عبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم بما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن نزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم كلوا من طيبات وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربك أعلم بما في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا قل ادعوا الله لتأمن معه إلا فلم يكن لكم سرياء ولا تحزنا أولئك الذين يدعون إلى ربهم بالوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته وكذلك اليوم تنسى وكذلك ننجي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربهم ولعذاب الآخرة أشد وأبقى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر وأذل فرعون الغش من اليم ما غشيهم وأذل فرعون قومه وما هداهم وأذل فرعون قومه وهدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم ووعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي والآخر قالوا في سواء الجحيم قالوا تالله إياك تعبدين ولولا نعمة ربي لكنتم المرسلين أفما نحن بميتين إلا موتة الأولى ما نحن معذبين إن